السلام عليكم، اتمنى تكونوا بخير وفي حالة جيدة. نعم متابعي قناتي، سوف نلعب لعبة الرائعة والمفضلة كريبرتو. سوف تندهشون لماذا قلت رائعة والمفضلة. انظر، قد طورت الطيور متابعي قناتي. هذه الطيور وايضا اصبحت اقوى. انظروا المستويات 19 19 21 20 19 17 وهذا 10 لا بأس. سوف نقوم في متابعي قناتي بلعب شيء مختلف. سوف نلعب هذا الشيء. سوف نحاول الوصول الى هذه الكوينات او ما شابه. 600 كوينة. والله انكم رائعون يا انكري برتو. نفتح التشيست قبلها وبسم الله الرحمن الرحيم. والله يسر. قد فتحنا. نايس. مسدس مفيد. ليه لطيف مسدس. يا الله، مستوى 17 المسدس. والله لعبة خرافية. نلعب اللعبة يا متابعي قناتي. لعلمكم هذا التحديث هو تحديث الهالوين. يمكن برتو. إذا أردتم أن أضع ذلك تحديث وما شابه فقولوا لي، فأنا لا يهمني هالوين، فأنا مسلم متابعي قناتي، تعرفون أنا مسلم. انظر مفاجأة. انظر كلهم والله كلهم رأيتهم. هذه المفاجأة في تحدي كلهم. بسم الله. يا اتمنى الله يضربني ابو الثلج، فهذا عدوي. يا ضربه. الله عليك ايها الحجر، الله عليك. بسم الله. لعلمك قد لعبته من خلف الكواليس. يا موت يا خنزير موت. زيرون الله اكره الخنازير. حتى خنازير كريبرتو اكره الخنازير. هذا سهل شكله. بسم الله. ينضرب. يا الله، يا اقتله يا اهل الحجر، اقتلهم. الله عليكم يا اهل الحجر. والله لعبة سهلة. لا سهل. هذا شكله سهل يا متابع قناتي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله ياخذك. والله راح اقتلك ايها الخنزير. والله راح اقتلك قتله. اولا اني اكره الخنازير، والثانيا انك عرقلتني. والله انك نشبه يا الخنزير. موت. تستاهل الموت هذا. اسف ولكن يستاهل. ما دام هو عدو انكري برد، يعني هو شرير. يا اتمنى انا اجيبها. اتمنى اجيبها ان شاء الله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله شكلنا راح نخسر، تدرون. اتمنى نخسر. والله اذا خسرنا فضيحة قناتي. اظن اذا ضربت هذه متابعي قناتي سوف تضرب الاخرى وسوف اجمع الاكس بي. هذه انظروا، ركزوا. هذه اتمنى يا ضربه يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نايس. ربحنا ليس خسرنا. شكرا راح نخسر متابعي قناتي. بسم الله. I am loser. لا والله لا. نشبه متابعي قناتي، خاصة والله اللعبة نشبه لي. هذا أحب ماينكرافت أكثر من أي لعبة. يمكننا. بسم الله. سوف نحاول متابعي قناتي ولكن سوف أحاول السكوت. وشاهدوا ما الذي سوف يحصل. وبسم الله الرحمن الرحيم. هذه كل ما نبدأ مرحلة نقولها. بسم الله. نبدأ.
الله ياخذك يا من اللذينة. الله ياخذك. راح اخسر والله راح اخسر. الزق. يا الله والله. تدرون والله نشبة لعبة نشبة انشب لعبة لعبتها في حياتي باكملها. ايه ابتسم والله نشبة. انت نشبة مثلك ومثل اخواتك والله. طيور نشبة. انا فقط العدمي اجدالي كالريش. انا ذلك الكريش يمكنني ان اعطيه رئة برد احبه. بسم الله. والله اذا ضربتني يا حيوان يا خنزير. والله اذا ضربتني. ها تستاهل. نايس. الخنزير الذهبي. البطة احب البط والله. البط لطيف الطف من الخنازير. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. البطة يا ايتها البطة اذا جلبتها فانت رائعة. انت اروع من اي شخص يا ايتها البطة. انا امزح معكم ولكن صح رائعة تلك البطة ساعدتني. لولاها لكنت خسرت. بسم الله. بسم الله. ما رايكم اصور هذه صورة الفيديو؟ لحظة اصور. لحظة. لقطة الشاشة. نعم. يا لا يا الله. يا الله من اللذين هذا والله. هذا الهاتف من اللذين تدرون. اتمنى اربح والله اتمنى. والله اذا ضربتني يا ايها الخنزير البشع الاخضر العفن. من جد عفن. خنازير ريحتها مثل تدرون والله ريحة لا تتحملوها. I did. والله انا ايام لوس. والله انا خاسر. والله خسرت يا ايها النشبة. خسرت سمين. خسرت والله. اسف متابعاتي والله انا منزعج ولا اريد ان اصرف ذلك تدرون. لان اذا صرفت سوف اخسر الماس. خلينا يا الله من اقتراحك. خسرت يا متابعاتي. خسرت والله خسرت. لماذا خسرت؟ لماذا يا ايها المزعج؟ لماذا؟ اخر محاولة قبل سوف نرى الجوائز. استاهل هذه الهدايا. وايضا هذا استاهله. ما رايكم ان نطور هذا؟ فهذا ضعيف والله. هذا ضعيف. اتمنى ان يكون قوي. والله مشكلة يا متابعي قناتي. والله مشكلة. ولعلمكم قد طورت ذاك الصغير الزعطوط من خلف الكواليس. شكله جميل. انظروا شكله جميل. انظر ابتسامة. هذه ابتسامة لك يا صغير. وقد طورت المقلع. اصبح مقلع من الدايموند الى اميرالد. فقط هذا متابعي قناتي. ولكن نشاهد هذا. لا نلعب هذا. انظر سوف اضع اخر محاولة. اذا ربحت ما شاء الله. واذا لم اربح سوف اغضب جدا واوقف الفيديو واعتذر لكم لانني غضبت. لا بأس. ولكن هذه هي الحياة. كلنا نغضب يا متابعي قناتي. ليس فقط هناك يوتيوبر اكثر مني يغضبون كثير. على الاقل انا قنوع. والله اذا ضربتني يا مزعج. والله ضربت يا ايها المزعج. والله اذا خسرت. والله انا كلب تدرون. هذا انظروا. هذا كلب نشبة.
على الأقل قد مات. إن شاء الله إن شاء الله. لماذا لم يضعوا بومب؟ والله وضعوا ذلك الفاشي، والله بومب أقوى منه، تدرون بومب أقوى من هذا فقط يتنفخ. الحمد لله ليس بلوز ذلك الأزرق. يا والله إذا ربحت إن شاء الله. قد مات. هذه هي نشبة، هذه هي نشبة من جد، النشبة النكبة كل شيء. وسوف أقوم بحركة سحرية وأتمنى فقط لا يضربني ذلك الخنزير البشع. هذه حركة سحرية. والله أنك ساحر. إن شاء الله إن شاء الله. احتمال نربح، احتمال واحتمال إن شاء الله أن تكون احتمال صغير أن نخسر. والله إذا خسرت والله أنك حيوان من جد. غبي يا غبي يا غبي غبي. هذا والله دي اللعبة نشبة، تدرون لماذا صورت عليها؟ لماذا قلت انظر، قلت لماذا لا أصور على هذه اللعبة في قلبي؟ ولكن والله من جد يا ليتني لم أصور، يا ليتني يا ليتني يا ليتني يا ليتني يا ليتني يا ليتني لم أصور حتى على هذه اللعبة، حتى ولو فيديو واحد. يعني اللعبة نشبة 100%. وأيضا اللعبة ماذا أقول لكم، الله يبعد عليكم الشر ويكرمكم. زق والله هذا اكرهك، والله اكرهك يا كلب، والله اكرهك يا كلب. راح اخسر. يا رود والله انك بشع. خسرت يا الله، خسرت. والله يعوضها ان شاء الله. والله نشبة، تدرون نشبة زي جراني التي لعبت عليها لعبة رعب. هي سوف أغيرك. هذا أفضل منك، هذا مستوى 20 أفضل منك. نعم يا أخ، أنت أفضل منه، من ذلك العلكة البرتقالية. والله ضحك عليه، والله من جد انظروا يشبه علكة برتقالية. إلى هون وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى في تقال جابك وتسأل لايك وسبسكرايب. أسألكم كل شيء متابعي قناتي، وأسف أني قد قلت ذلك الكلام وما شابه. قلت ذلك الخنزير الذي يطلق بتلك العصا السحرية كلب أو ما شابه. والله قد غضبت، حتى إذا أردتم أن أقول لكم على يوتيوبرز يغضبون جدا على هكذا على موبت وهكذا، يقولون هكذا كلمة وهكذا. انظر هناك يوتيوبر يقولون أسوأ من هذا، ولكن أنا لم أقول هكذا، بل تماسكت نفسي ولم أتماسك لقلت لهم أسوأ الصفات، ولكن قلت هكذا كلام خفيف وما شابه. على الأقل نواصل هذه الفيديو. أتمنى في تقدم كنت لايك وسبسكرايب. يسعدكم كل شيء. مع السلامة متابعي قناتي، وذلك مقطع إيميرالد عجبني. ومع السلامة متابعي قناتي، ونلتقي في فيديوهات قادمة. ووداعا، والله هذا أفضل من هؤلاء الثلاث، والله هذا أقوى منه. ومع السلامة.